السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو غادي تلقاكم في احسن الاحوال. هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نشوف معكم لا بروبريتي كاركتيرستيك دو فاري سونتر. دوك نحاول نشوف معكم هاد لا بروبوزيسيون هادي افيك ديمونستراسيون، وهاد لابليكاسيون غنحاول نخدم معكم ان شاء الله لا كيسيون 1 الى كيسيون 2، وبالنسبه لا كيسيون 3 حاولوا تخدموها بوحدكم. دونك نرجع معكم دابا لا بروبوزيسيون. لا بروبوزيسيون كتقول لنا سوا ا du poids alpha et B de masse bêta, de poids pondéré du plan tel que باش ندويو على شي حاجه سميتها الباري سونتر، خص داك لا سوم تاع لي ماس يكون ديفيرون دو زيرو. قالوا لنا لو بوين جي اي لو باري سونتر دو سيستيم بوندéré A alpha B bêta si seulement si pour tout M un point du plan on a alpha MA plus bêta MB égale à alpha plus bêta MG. ونحاول ندير معكم لا ديمونستراسيون عاد من بعد نشوفوا كيفاش ممكن نستعملوا هذيك ليغاليتي تمايا ولا ديك لا بروبريتي كاركتيرستيك. دونك اول حاجه غنبدا بسوا ان بوين من لو بلان بي. دونك الا رديتو البال في لا بروبوزيسيون عندنا سي سورمون سي، بمعنى اخر خصنا نمونطريو ليكيفالونس. غنبدا من ديك الجي هي الباري سونتر ونحاول نوصل لديك ليغاليتي اللي فيها لو بوين ان. اون جي هو الباري سونتر si seulement si. Donc, d'après la définition, غنلقاو بأن ألفا جي أ بلس بيتا جي بي إيكال لو فيكتور نول. مزيان نرجعو لا بروبوزيسيون تاعنا. إلا رديتو البال داكشي اللي بغينا نمونطريو فيها ام ا، دونك يكفي انني ندخل هنا البوان ام وهنا البوان ام اون يوتيليزون لا غولاسيون دوشال. دونك سي اي سولمون سي، دونك عطاتينا جي ام بلس ام ا ابليكيت لا غولاسيون دوشال بلس بيتا. هاد جي بي هادي دابري لا غولاسيون دوشال هي جي ام بلس ام بي. علاش بالضبط دخلت البوان ان؟ حيت هي اللي خاصني باش نلقى ديك ليغاليتي تمايا اللي فيها ام. مزيان دوك عطاتينا الفا جي ام بلس الفا ام ا بلس بيتا جي ام بلس بيتا ام بي ايكال لو فيكتور نول. هاد الفا ام ا ها هي بلس بيتا ام بي. مزيان هادي غندير لهاد جي غتعطينا هي الفا ام جي. ردوا البال راه ديت الفيكتور وغيرت ليكستريميتي مع لوريجين، بمعنى اخر هادي ملي غتمشي ليها غتولي موا الفا جي ام وراه هي الفا ام جي. عاوتاني هادي ملي غنمشي لها الجي غتولي بلس بيتا نورمالمون غتولي موا بيتا جي ام اللي هي بيتا ام جي. دونك هنا عندي ام جي نقدر نفاكتوريزي بهاد الفيكتور هادي غتبقى لنا هي الفا بلس بيتا، وهادي صحيحه بوغ توت ام من لو بلان. دونك انا مونطري درت لا ديمونستراسيون تاع ديك لا بروبوزيسيون. دابا هاد لا بروبريتي هادي راها فري بوغ توت ام من لو بلان. هاد لا بروبري هاد ليغاليتي هادي كتسمى لا بروبريتي كاركتيرستيك، ولا بطريقه اخرى هاد ليكيفالونس هو لا بروبريتي كاركتيرستيك. مزيان نمشي معكم لابليكاسيون. Donc, attends, soit B de points de plan distincts, des plans déterminent l'ensemble des points M de plan tel que. نمشي لبتيتا. بغينا نحدو لونسومبل تاع لي بوين ام اللي كيفيريفيو هاد ليغاليتي هادي. بغينا نحددو كاع لي بوين ام من لو بلان بي
اللي كيفيريفيو هاد ليغاليتي هادي. Donc, déterminons l'ensemble des points M du plan تلك هي شنو؟ la norme تاع 7MA moins 3MB est égal à شنو؟ 3 fois la distance AB. مزيان. دونك هنا باش نخدمو إلا رديتو البال هادي فيها ام، دونك غنمشي لهاد ليكريتور هادي، غادي نحاول نلقى لا بروبريتي كاركتيرستيك شحال كتساوي. مزيان. دونك ضروري هنا باش ندوي على لا بروبريتي كاركتيرستيك خصني بعدا الباري سونتر. دونك هنا غندير بوزون. غير واحد الملاحظه خصك تلاحظها، لاحظ هاد الام بعدا فين كاينه، حيت في لا بروبريتي كاركتيرستيك ديك الام هادي خصها تكون في لي فيكتور بجوج هي لوريجين، ولا في لي فيكتور بجوج هي ليكستريميتي. ورد البال الا كانت هنا في لوريجين خصك حتى هنا تحطها في لوريجين، كانت في ليكستريميتي خصك حتى هنا دير جي ام. مزيان. دونك غادي نوضع الجي. دابا ام راه كاينه في لوريجين تاع لي فيكتور بجوج، هو الباري سونتر تاع شنو؟ تاع ا الكويفيسيون اللي هو 7 اي دو بوين بي دو كويفيسيون موان 3. Alors pour tout M le plan قلنا شنو؟ قلنا هادي دابري لا بروبريتي كاركتيرستيك. غادي نستعمل هاد لا بروبريتي كاركتيرستيك هادي. اش غادي نلقى؟ غادي نلقى بان 7MA moins 3MB يتيكالا شنو؟ لا سوم تاع لي كويفيسيون اللي هو 7 بلس موان 3 اللي هي 7 موان 3 شنو؟ ام. علاش سبقت ام؟ حيت كاينه هنا بجوج في لوريجين اشنو؟ ام جي، وخديت جي هو الباري سونتر. الوغ دونك نرجع لهاد ليغاليتي هادي، حيت انا كنقلب على لي بوين ام لو بلون اللي كيفيريفيو ديك ليغاليتي. الوغ شنو؟ لا نورم تاع 7MA moins 3MB est égal à 3AB. Si et seulement si. هو لا نورم. وغادي نعوض هاد الكونتيتي هادي بداكشي اللي كتساوي هي 7 موان 3 اللي هي 4 ام جي est égal à شنو؟ 3AB. Si et seulement si. لا نورم تاع 4 ام جي هي 4 لا ديستونس ام جي كتساوي 3 اب. دونك هنا غنلقى بان لا ديستونس ام جي تيغال 3 سور 4 اب. ما تنساوش بان هذا راه ابارتيان، هذا راه غيال، راه ابارتيان لار ايطوال بلس. علاش اير ايطوال؟ علاش هاد لا ديستونس هادي ما يمكنش تكون كتساوي زيرو؟ هاد لو نومبر حيت ا و بي راه سون ديستان مختلفين، دونك لا ديستونس ا بي غادي تكون شي حاجه ستريكتومون بوزيتيف. مزيان. دابا هاد الجي هذا راه باري سونتر ياك، نقدر نكونستروي الباري سونتر. دونك هاد الجي هذا نسيبوزي بان عندي جوج تاع لي بوين ا بي ونقدر نكونستروي الباري سونتر تاعهم. دونك داك الباري سونتر جي غادي يكون ابارتيال لا دروات ا بي. نسيبوزي بان الجي كاين هنا. مزيان. دابا شنو هما كاع؟ دابا علاش نقلبو حنا على كاع لي بوين، على كاع لي بوين اللي كيبعدو على الجي بميم ديستونس. نقدر هاد 3 اب نسميها دي. نسيبوزي بان هادي هي دي، هاد لا ديستونس من هنا حتى لهنا هي دي. دونك اشنو هما كاع لي بوين اللي كيبعدو على البوين جي بلا ديستونس دي؟ دونك كاينه تقدر ام تكون هنا. دونك هنا لقيت واحد البوين. واش كاينه غير هادي؟ ما كايناش غير هادي. نقدر نعتبر حتى هاد البوين هذا
هاد. دونك حتى هاد البوان راه كتبعد على جي بميم ديستونس ام جي اللي هي دي. دونك كاينه هاد البوان وكاينه هاد. واش كاينين غير هاد الجهات؟ لا، كاينين هاد البوان كاملين. انا غنديرهم بهاد السيلو. كاينه هادي، كاينه هادي، كاينه هادي، كاينه هادي، كاينه هادي. دونك في الاخر اش غنلقى؟ ملي غنجمع كاع دوك لي بوا اش غنلقى في نظركم؟ غنلقى سيركل. دونك لونسومبل تاع لي بوا ام اللي كيفيريفيو هادي هي السيركل دو سونتر جي اي دو غايون دي اللي هو 3/4 ابي. دونك اشنو غتكتب هنايا؟ غتكتب الور لونسومبل دي بوان ام دو بلان تيل كو هادشي. غدير اي سيركل سي دو سونتر جي اي دو غايون 3/4 ابي. هذه هي لونسومبل تاع لي بوان ام اللي كيفيريفيو هاد الكاليتيات. نتمنى هادشي يكون واضح لكم. دابا غنحاول نمشي معكم لبي بنفس الطريقه. ديتيرمينون لونسومبل دي بوان ام تيلكو لا نورم تاع 2 ام ا موان ام بي تيغال ام ا لا ديستونس ام. دونك اول حاجه خصني بعدا هنا نوضع واحد الباريسونتر. دونك غندير هنا بوزون نسميه جي نيت. ماشي بالضروره تسميه جي، صافي سميه اللي عجبك، غير ما تسميه او بي، حيت في هاد الحاله الباريسونتر ما يمكنش يكون كونفوندي مع لا مع ا لا مع بي. الباريسونتر تاعها شنو؟ الا رديتو البال تما عندي جوج ام ا ناقص ام بي، وردوا البال ام فين كاينه؟ ام راه كاينه في لوريجين بجوج. دونك غناخد دوك لي كويفيسيون هما لي ماس 2 و البوان بي غناخد لا ماس تاعه هو الكوفيسيون اللي هو موانزا. مزيان. غندير هنا الور بوغ توت ام من لو بلان قلنا شنو دابري لا بروبريتي كاركتيرستيك شنو عندنا؟ 2 ام ا موان 3 ولا اسمعوا لي موان ام بي، بانت لي هذيك ام بحال 3 موان ام بي يتيكال شنو؟ لا سوم تاع لي كوفيسيون اللي هو 2 بلس موانزا اللي هي موانزا اشنو؟ ام على سبقت ام، حيت هنا كاينه في لوريجين في لي فيكتور بجوج اشنو؟ ام الباريسونتر. الباريسونتر في هذه الحاله سميناه جي. غندير هنا الور غنمشي دابا نبقى غادي بليكيفالونس على نشوف لي بوين اللي كيفيريفيو ديك ليغاليتي اللي عطاونا تما. الور شنو؟ لا نورم تاع جوج ام ا موان ام بي الفيكتور من طبيعه الحال كتساوي ام ا سي ايسولموس. هاد لا نورم ها هو، وهنا الا حسبنا غادي نلقاو 2 موان زا اللي هي 1 ام جي اللي هي ام جي يتيكال شنو؟ لا ديستونس ام ا سي ايسولموس. دونك لا نورم تاع الفيكتور ام جي هي لا ديستونس ام جي يتيكال لا ديستونس ام ا. مزيان. اشنو هو قلنا جي؟ هو الباريسونتر تاع هاد لي بوين. دونك تقدر تاخذ جوج تاع لي بوين. هاد الباريسونتر فين غادي يكون؟ يعيا مايطير غادي تلقاه بانه ابارتيال لا دروات ابي. المهم داك الباريسونتر نقدر نكونسترويه ياك، نسيبوزي بان هذا هو جي، والبوين ام نسيبوزي بانها كاينه. مزيان. دابا لونسومبل تاع لي بوين اللي كيفيريفيو هادي هما النيت لونسومبل تاع لي بوين اللي كيفيريفيو هذا. دابا شنو هما كاع لي بوين من لو بلان تيلكو لا ديستونس ام جي كتساوي لا ديستونس ام ا. بمعنى اخر اشنو هما كاع لي بوين اللي كيبعدوا على جي او ا بميم ديستونس. علاش قلت ميم؟ لان عندي هنا ليغاليتي. اشنو هما كاع لي بوين من لو بلان اللي كيبعدوا على ام على ا و جي بميم ديستونس. اشنو هما كاع لي بوين ام اللي كيبعدوا على جي و ا بميم ديستونس. الا كونسترويت هاد السيغمون هادي دونك واحد البوين راه باينه هي الميليو. دونك راه كاينه هاد البوين هادي، ولكن السؤال واش كاينه غير هاد البوين هادي ولا كاينين شي وحدين اخرين؟ لاحظوا معايا الا مشيت كونسترويت هاد التريونغل هذا
بحيث يكون ايزوسيل في هاد البوان. دونك الا رديتو البال لهاد البوان هادي حتى هي راه كتبعد على الجي او ا بميم ديستونس، وما كايناش غير هاد البوان، كاينه في المثال هادي. غناخد هاد التريونغل هذا، كاينه عاوتاني هاد البوان هادي. واش كاينه غير هادي؟ بمعنى اخر اشنو هما كاع لي بوان اللي كيبعدوا على الجي او ا بميم ديستونس؟ ما كاينينش غير هاد الثلاثه هادو، هما كاع لي بوان اللي كاينين في لا دروات كي باس بار الميليو ويكون متعامد على هاد لا دروات جي ا. بمعنى اخر داك لا دروات كنسميوه الوسيط، لا ميدياتريس تاع السيغمون جي ا. هو هاد لا دروات كامل انا غنديرو بالاحمر. دونك لونسومبل تاع لي بوين اللي كيفيريفيو هاد ليغاليتي هادي بمعنى اخر هادي هو شنو؟ هو لا ميديا، هما كاع لي بوين اللي كاينين في لا ميدياتريس دو سيغمون جي ا. دونك اش غتكتب هنايا؟ غتكتب الور لونسومبل دي بوين ام تيل كو هادشي، غتكتب اي، غتكتب هنا لا ميدياتريس du segment GA. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نمشي معكم لابليكاسيون ولا لا كيسيون سي. بغينا نحددو في ديك لا كيسيون سي ولا نديتيرمينو لونسومبل تاع لي بوين اللي كيفيريفيو ديك لينيغاليتي. Trouvons l'ensemble des points M du plan P tel que HNO ou la vérifions la norme de 5 MA plus 7 BM. دونك اول حاجه ردوا البال هنايا ام كاينه في لوريجين وهنا كاينه في الاكستريميتي، دونك هذيك الام خصنا نرجعوها في لوريجين في لي فيكتور بجوج ولا في الاكستريميتي في لي فيكتور بجوج. انفيريور ايكال لا نورم تاع ام ا بلس ام بي. الا رديتو البال هنا عندي جوج تاع لي بوين او بي وعندي هنا جوج تاع لي بوين، ولكن لي كويفيسيون ماشي بحال. نقدر ندير هنا واحد ليكيفالونس، زعما هاد ليغاليتي هاد لينيغاليتي راه هي هادي النيت. اش غندير؟ غنحول هاد الام هادي نرجعها لوريجين. دوك عطاتنا 5 ام ا موان 7 ام بي انفيريور ايكال مناش من لا نورم تاع ام ا بلس ام بي. مزيان. الا ردتو البال معايا ماشي ميم كويفيسيون، هنا الكويفيسيون تاع البوان اولا تاع البوان ا هو 5 وهنا الكويفيسيون هو، دونك هنايا خصني نكونسيديري جوج تاع لي باري سونتر. دونك غندير هنا بوزون جي هو الباري سونتر تاع الأ دو كويفيسيون 5 ولا دو ماس 5 et le point B de masse moins 7. مزيان. et دونك هنا عندي لي كويفيسيون مختلفين وما يمكنش ننتقل من واحد من في المثل ما كاينش واحد التناسبيه بين هاد 5 و موان 7 و 1 و 1. من اخر ما يمكنش نستعمل ديك لوموجينيتي. وكانت في المثل هنا 5 5 نقدر نكونسيديري ميم باري سونتر. دونك هنا ما يمكنش نكونستخويو الباري سونتر. اي دونك غنوضع اي هو الباري سونتر. شنو هو الكوفيسيون هنا؟ هو 1 دونك ا دو كوفيسيون 1 اي بي دو كوفيسيون 1. اش كتعني هاد الكتابه هادي؟ راه ديتو البال عندي ميم كوفيسيون، دونك هاد الباري سونتر نقدر نعبر عليه بطريقه واحده اخرى. دونك اي راه هو لو ميليو دو سيغمون ا بي.
هادي غير زدتها وصافي. مزيان غندير هنا الور دابري هادشي اللي وضعت هنايا. فوزون دونك نرجع لينيغاليتي غنحاول نمشي بليكيفالونس نشوف في الاخر اش غنلقى. لا نورم تاع 5 ام ا موان 7 ام بي انفيريور و ايكال من لا نورم تاع ام ا بلس ام بي سي اي سولمون سي. دونك دابري لا بروبريتي كاركتيرستيك لا نورم ها هو. دونك هنا غندير لا سوم. دوك عطاتينا 5 موان 7 اللي هي موان 2 ام الباري سونتر اللي هو وضعناه هو جي انفيريور ايكال. من هنايا غندير لا سوم تاع 1 بلس 1 اللي هي 2. هنا بدا خصني لا نورم 2 اشنو ام الباري سونتر اللي سميناه هنا اي. مزيان سي سولمون سي. دونك لا نورم تاع الفيكتور موان 2 ام جي هي 2 لا ديستونس ام جي. وهنايا هاد لا نورم تاع 2 ام اي هي 2. ردوا البال نقدر نسولها يقول لي فين مشات الموا. راه ملي كنديروا لا نورم ما كتبقاش الموا حيت هذيك الفيكتور رجعتها ديستونس. ولا بطريقه حيت في لا ديفينيسيون كنديروا هاد الكوفيسيون كنديروا ليه لا فالور ابسول وكنديروا لا نورم تاع ام جي اللي هي لا ديستونس ام جي. 2 لا ديستونس ام اي. دونك الا بديت البال نقدر نفاكتوريزي نقدر نسامبليفي بديك 2. دونك عطاتنا سي سولمون سي ام جي انفيريور ايكال لا ديستونس ام جي من لا ديستونس ام اي. دونك لي بوين اللي كيفيريفيو هاد لينيغاليتي هما نيت نفس لي بوين اللي كيفيريفيو هاد. مزيان. دونك ديك اي و جي نسيبوزي بان في المثل كاينه هنا البوان جي وكاينه هنا البوان اي. دابا كنقلبوا على اشنو هما لي بوين تيلكو لا ديستونس ام جي est inférieur ou égal من la distance MI. كونستروي بعدا هاد السيغمون هادي. دونك هنا شنو غندير؟ نمشي نقلب بعدا على لي بوين اللي كيفيريفيو ليغاليتي حيت عندي هنا او ايكال. نقلب بعدا على لي بوين اللي كيفيريفيو ليغاليتي. دونك بالنسبه ليغاليتي غنرجع لا كيسيون اللي فات. دونك لي بوين اللي كيفيريفيو ليغاليتي راه هي الميدياتريس تاع السيغمون. دونك بالنسبه للبوين اللي كيفيريفيو ليغاليتي حيت هنا بغينا او ايكال هما شنو؟ هما البوين اللي كاينين في الميدياتريس. مزيان. ولكن حنا واش بغينا غير هادوك اللي فيهم ليغاليتي ولا اللي فيهم اللي انفيريور ويكال؟ مزيان. دونك الام راه تقدر تكون هنا تقدر تكون هنا. علاش؟ لان حنا بغينا هنا او ايكال بالنسبه لهاد جوج تاع لي بوين وبالنسبه للميليو راه كيفيريفيونا ليغاليتي. ولكن حنا ما بغيناش ليغاليتي صافي بغينا حتى اللي لا ديستونس انفيريور. دونك في المثال الا خديت هاد البوين هاد لاحظوا معايا بان ام جي هنا في هاد الحاله هاد لا ديستونس هاد واش انفيريور من هاد لا ديستونس؟ وي. إلا خديت في المثال البوان جي هنا البوان ام هنا لا ديستونس ام جي واش هاد لا ديستونس انفيريور من هادي؟ وي. ولكن إلا خديت البوان هنا ام إلا خديت هنا ام هنا ردوا معايا البال بأن ام اي راه ما غاديش تبقى لنا سيبيريور غتولي انفيريور. دونك في نظركم شنو هما كاع لي بوان اللي كيفيريفيو لنا هادي؟ هما كاع لي بوان الا رديتو معايا نقدر نطول هادشي هما كاع لي بوين اللي كاينين في هاد دومي ميليو دومي بلان. دونك لونسومبل تاع لي بوين اللي كيفيريفيو هادي هما كاع لي بوين اللي كاينين هنا. مزيان. وإلا رديتو معايا البال حتى داك الميدياتريس كونسترويتو بالكحل. علاش؟ لان عندي هنا اويكا ولكن كون كانت عندي هنا ستريكت غندير داك الميدياتريس غنديرو بلون وهنايا غادي نحاول نخدشو بلون اخر. علاش بالضبط هنا درت هنا بالكحل ودرت حتى الميدياتريس بالكحل؟ حيت عندي هنا اويكا. دونك بغينا لي بوين اللي كاينين في
في هاد الدومي بلان وبغينا حتى لي بوين كي سون ابارتيان للميدياتريس. نتمنى تكونوا فهمتوا. بغيت نخدم معكم لا كيسيون 2 ولكن نبان لي الفيديو غادي يطول، دونك حتى لا فيديو الجاي ان شاء الله. الله يعاونكم وتهلاو في ريوسكم.